Coucou les filles, j'espère راكم bien. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo ومرحبا بكم في قناتي. سمحوا لي، على بالي بلي غبت عليكم وطولت عليكم بزاف، malgré قلت لكم غادي نبقى chaque semaine ندير لكم فيديو ولا deux vidéos، mais لا غالب كنت لاهية وكان عندنا عرس، راكم عارفين تكونوا توجدوا لاهيين للعرس، donc ما غاديش تلهوا. Donc معليش، ان شاء الله من هاد الخطرة نبدا ما نغيبش. المهم هنا خرجت انا واختي، كانوا عندنا نشرو صوالح، كان خاصنا صوالح للعرس، كانوا خاصنا تاني صوالح نسحقوهم. Donc شريت la cire، هي شرات وحده وانا شريت تاني وحده. شريت، كان خاصني fond de teint، ودانا دائما كي نشري fond de teint نشري قلت لكم خفيف، ما نبغيش واحد ثقيل. Donc ديت هذاك، تكون نوريه لكم، ديت Note شباب جديد، هذا Note ماشي من داك القديم، ها هو. وشريت تاني هكا صوالح خفاف، ما شريت jamais حاجة كبيرة parce que كانوش خاصني بزاف صوالح. وهنا وصلت للدار، راكم عارفين كي نوصل للدار direct نوريكم واش شريت. شريت هذا ال brume Emmanuelle، déjà كان عندي واحد كيفاه في ال noir و tellement عجبني زيد جبت واحد هذا تاع الصيف، يدير 135، شباب، ريحته شابه. انا هاد la marque Emmanuelle نبغيها. وشريت تاني هاد ال sérum Viola، هذا déjà سييته parce que هاد الفيديو درته من مور العرس، تما كي درتو brushing، انا عنديش brushing ديال lisseur، donc درته زعما ماشي واو بصح مليح normal. وشريت تاني هاد la cire، انا شريت هادي ميلا تاع le charbon واختي دات Gold، ولزوج ملاح. وتاني شريت هادي ماشي مليحة. Donc ان شاء الله قلت لكم من مور لهاد الفيديو ندير لكم les achats كاع الملاح واللي ماشي ملاح باش تدو idée وباش ما تضيعوش دراهمكم. وشريت هادي باندورا من عند الياس Bijoux، هادي فضة حره، راكم عارفين الياس Bijoux يبيع صوالح الملاح. شريتها 199 وشابه بزاف، هذيك la perle اللي في داك ال cœur جاية تبري. وشريت هاد المورجان vintage، هذا collier جاي vintage شباب، المرجان تاعه جاي كبير ماشي من الصغير. انا pour moi هذا خير، عجبني شباب، surtout كي درته تكون نوريكم في la tenue. وشريت هاد ال fond de teint هذا مليح، شرو هذا Note جديد، ما تشروش القديم قلت لكم اللي فيه ال orange شباب بصح شوا ما عجبنيش ال un و deux، جبت 3 وعندتو قداه. هاني وريتكم بيدي البنات، صغير vraiment صغير باش ماشي تنخلعو كي تشرو، جاي presque قد ال bouchon تاعه، غير هنا ما يبانش صغير والله يا البنات صغير. سييت لكم هنايا جا شوية clair، سييت même عندها جا شوية foncé على la peau تاعي بصح شباب. يدير 195 بصح زعما صغير صغير بزاف. شريت تاني Sheglam، هذا تاني original البنات، كي ديروا تعرفوا لا original. شوفوا البنات كي تحلوا القابسه، كي تجبدوا هذيك، كي تجبدوا ال produit هذاك، هذيك Sheglam اللي بال doré كي شغل تلقوها، هاي اللي نوريكم على جهة، تلقوها خارجه شوية، كي ديروا بيديكم تتلمسوها تحسوها خارجه، parce que هذيك اللي ماشي original تلقوها normal غير مطبوعة. هاني قلت لكم باش تعرفوا. شريت هذا، انا مبغيش ال rose، ماشي مبغيش ال rose، نبغي ال rose بصح راني دايرة من بعد نشريه. نبغي انا حاجة كي تكون هكا بيش، حاجة ترابيه هكا. وثاني حاجة اللي ماشي مليحة في هذا Sheglam، خاص تكثروا باش يمد لكم، كون ديروا زعما غير نقطة نقطة زوج نقطات ما يبانش بلكم دايرين، اللي قد تكثروا، ومع اللي هو فيه غير شوية ومع اللي غالي donc راه في السيمانة غادي يكمل. وهاد les faux cils تاني شابين. ايه البنات هذاك Sheglam تاع 95، وهاد les faux cils البنات شريتهم 25 شابين بصح شوية ما انا ما عرفتش بلي chargés، بصح كي ماكييت ودرتهم بانوا لي شوية chargés. وشريت تاني هاد les faux ongles تاني Sheglam بزاف شابين، سينما كي درتهم في يديا مع ليديا انا شابين، ورقاق تعرفوا كي جاو شابين، وعرفت كيفاش نركبهم. شوفوا بهذا هذه صح ال colle تاعهم، وهذاك اللي جا كي ال cure-dent، هذاك شي cure-dent، هذاك جاي. عند الظفر تقلعوا ديك الطبقة الميته. ما ركبتهمش معكم البنات parce que vraiment كانت عليا la charge وكاع، ما قديتش نشارك معكم كلش، راكم عارفين الغالب. وهذه تمسحوا كي ديروا ب l'alcool، تمسحوا وتليموهم بهذوك وتركبوهم، donc يعطوك effet naturel، يبانوا تفارتيك. وهذه la cire البنات بزاف مليحه، هذه ماشي شريتها جديده، كانت عندي شابه، ما تبطاش باش تحمي لك la cire، normal زعما ما تطولش كيما الاخرين. وهذه اللي شريتها معكم. donc درت la cire، ما غاديش نوريكم، mais درت في رجليا وفي يديا، bien sûr درت ثاني عند la partie تاع ال moustache قلعت. ومن موراها البنات هادو زوج غرفيات جبتهم، خدمت ماسك، درت زوج مغارف تاع مايزينا، ودرت citron، ودرت تاني زوج cuillères تاع حليب. وشوفوا البنات كي تكونوا كي تخلطوا خاص يجيكم كيما هكا كي la crème. وهاد ال pinceau spécial تاع les masques. والغرفيه الزاوجه درت فيها شوية glaçons، وجبت هذه اللي يديروا بها الماساج، هذه شريتها لي تاني اختي، ودرتها تما باش في الغرفيه هذيك مع ال glaçons، ودرتها في ال congélateur باش تبرد، parce que يليق تكون باردة باش ديري بيها الماساج. ومن موراها تخدرت واحد الدوش بردت فيه جنوني. شوفوا البنات انا قلت لكم déjà نغسل غير شعري بالشامبو، ما ندير après-shampoo لا والو، c'est rare ندير après-shampoo parce que شعري يزيد بالخف. donc درت هذاك ultra doux وهذاك ال gommage تاع في le corps تاعي، داك scrub تاع le corps، ودرت هاد الماسك اللي خدمته معكم. هاني سي درت ثاني في يديا ماشي غير في وجهي، ودرت في رجليا حاشاكم. وهنا من مور ما خرجت من الدوش درت هاد la crème اللي قلت لكم ليها، درتها في كاع le corps مع اللي كنت دايرة ال gommage، وزدت هذاك ال brume. شوفوا البنات la peau تاعي تعرفوا كي ولات تبري وحدها والله، ورطبه رطبه بزاف. والشعري راكم عارفين toujours نخلط هذا Garnier تاني كيما الشامبوان، وندير معاه قطرة Nuxe، parce que قلت لكم انا شعري زيت بالخف، انا في السيمانة ندوز زوج خطرات. donc درت شوية وزدت لها، غادي تشوفوا قداه كنت même pas ربع تاع القطرة، parce que خاف شعري زيت. ودرت البنات انا ندير غير من تحت، هاني وريتكم، راني دورت لكم ووريتكم نيشان، ندير غير من تحت ما نديرش من الزوج من الفوق، وهذاك اللي يبقى في يديا نمسحه هكا شوية من الفوق. ومن بعد زدت درت ثاني brume، même ندير شوية في شعري هكا، ندير من البعيد هكا. و bien sûr درت البارفان. انا toujours كي ندوش هكا ماشي غير اليوم، راكم عارفين الروتين تاعي تاع الدوش toujours كيما هكا. في الدوش ندير la crème، ندير scrub، ندير les masques، نخرج نعطر روحي كيما هكا. وعندكم البنات تعرفي غادتني قردت لي جوغ حصل glaçon حصل. انا تاني باش نخلي حتى ال glaçon يذوب قعدت هكا نجبد فيها حتى طرد. قلت لي معليش ماما، قالت لي جات تجي فيها وما تجيش فيك. درك نروحو للماكياج. شوفوا البنات كي تشوفوني مجمعة في هاد البلاصة عرفوا بلي عندي عرس مهم ولا عندي كاش événement l'anniversaire spécial. même كي درت معكم lisseur وكي درت ال Babyliss جمعت هنا في هاد المراية. شوفوا كلش نديره في la coiffeuse ولا نديرها في مراية normal، بصح كي تكون قلت لكم عندي كي تشوفوني اصلا مجمعة في هاد المراية عرفوا بلي واحد ما يدور بيا، عرفوا بلي عندي كاش événement spécial. هاد المراية تساعدني ندير فيها كلش، كفه لهنايا وندير فيه غردي. المهم البنات نبدو، غادي نبدا لكم بالماكياج ونحكي لكم كيفاش كشلي كاع هذاك الوقت. parce que شوفوا انايا الماكياج بديت نديره على 3:30، parce que قالوا لنا عند خالي باش نروحوا عنده تما باش نديرو cortège، قالوا لنا اروحوا على 6، وزوج بنات وبنت خالي ما كانتش واجدة، بنت خالي وواحدة اخرى خالتها ما وجدتش، ما وجدوش، كانوا يديروا الشدة وما وجدوش بكري. تما لازمنا قرعنا زوج سوايع. تما ديروا في حسابكم الماكياج درته من 3 بديت نديره، والعرس ما كملش حتى 6:30. حسبوا شحال والله يا البنات الماكياج ما تحرك فيه حاجة، قعد كيما هو. واللي يشوفني اصلا يقول لي الماكياج تاعك عند ما درتيش شباب بزاف. والله يا البنات درته وحدي، انا الماكيه وحدي، كلش نديره وحدي. نكوافي وحدي، كلشي نديره وحدي، ما نضيعش كاع دراهمي عند les coiffeurs. الماكياج انا بصح اللي نديره البنات، شوفوا عندي واحد 5 شهور وانا نبراتيكي وندير، ما دخلتش نتعلم وحدي، تعلمته. تكون بعد نوريكم les étapes ونبدا نعلمكم، كل ما نبغي نخرج نعلمكم الماكياج. شوفوا البنات، 5 شهور وانا نتدرب. من بعد من مور ديك 5 شهور خواتاتي للربعه والله لا يديروا عندي الماكياج، ما يروحوش les coiffeuses، وتعلمت وحدي les produits المليح. شوفوا انا في حاجة ما نخافش من ديك الحية نشريها، لا بغا مش شحال دي نشريها ونسيها، ما نستنى حتى واحد يمد لي رايه، parce que والله يا البنات surtout تاع اليوتيوب من داك غير publicité وكاع، والله ما يمدوا لكم الصح. ان شاء الله انايا مور هذا الفيديو غادي نجبد لكم كاع les produits، وكم عارفين لي صريحه، نجبد لكم كاع les produits surtout اللي هم يجهزوا ونوريكم كاع les produits اللي مليح واللي ماشي مليح، ونقول لكم نيشان، ما نكذب عليكم، ما ندير لكم publicité. انا اصلا خالطيني كاع les publicités. وعلاش تاني بغيت نفيدكم بهذا الفيديو؟ parce que انا قلت لكم كي كنت نتعلم ما كانش كاع اللي يعطيني الصح، ما كانش كاع اللي يمد لي ماكياج مليح، غير يديروا لي في les publicités، غير يخرطوا عليا. donc قلت لكم انايا قاعد نشري، ما نخافش من داك الحياة، بغا رخيصة بغا غالية نشريها ونجرب. ومن بعد هذه قلت لكم 5 شهور ومن بعد c'est bon، ولو عندي les produits تاعي اللي نيتيليزيهم، ما نبعدش عليهم على حسب انا ما عجبوني وما خرجوا عليا. نبداو البنات باش بديت بهاد la crème Avène. راكم عارفين بلي نموت عليها هي Uriage. وقلت لكم البنات سييت Uriage دير غير 120 mille، عندهم ميزانية ماشي مليحه، ميزانية قليله، normal Uriage دير 120 mille. والله البنات مليحه. انا قلت لكم نبغي نسيي هادي Avène دير 400 وشي، 400 et quelques. تاني عجبتني وبانت لي بلي غير كيما Uriage، زعما ماشي حاجه، والله لا بانت لي غير كيفها. المهم بديت بيها. راكم عارفيني انا هادي نديرها في الصباح قبل ما نخرج، ونديرها قبل الماكياج، وفي قبل ما نرقد ندير هذاك Ordinary، هذاك راكم شايفينه وريتها لكم. المهم من مور ما درت هاد la crème انا جبت لكم les pinceaux، déjà كنت غسلتهم. هاد les pinceaux شابين بزاف، زويفه وماشي غاليين تاني. ينباعوا في pochette، نوريها لكم. ينباعوا البنات في pochette و d'origine، هادو original البنات. هاد les pinceaux ينباعوا هكا في pochette، شوفوا شحال فيها من الداخل باش تعرفوا بلي original. الاخرين قصتهم. المهم فيها هادو، الاخرين قصتهم، ما نبغيش الكواعط بزاف. المهم يبيعوا هكا هنايا، يديروا شحال شريتهم؟ يديروا 300 et quelques. المهم نبداو البنات. شوفوا قدرت هاد ال pinceau انا طلع فيني فيه واحد la grippe حكمتني مور العرس من داك البرد وكنت مصيفه، نتامنوا. شوفوا البنات، حكمت هاد ال pinceau، كنت تشوفوا فيه جاي plat، ها voilà. وحكمت هاد ال fond de teint، هاد ال fond de teint clair على la peau تاعي. donc انا هذا شندير بيه؟ انا ما نبغيش l'anti-cernes، ما نبغيهش كاع. نشري toujours fond de teint يكون خفيف ونديره على اساس anti-cernes. donc درت هذا، رشمت به حاجبي، وبهذا رشمت حاجبي وطبطبت بال beauty blender، مسحت كلش هذاك. ومن بعد واش درت؟ غادي نوريكم واحد la palette كارثه. هاد ال palette هادي مدتها لي اختي، هاد ال palette كارثة Revolution، شابه بزاف، فيها واحد les couleurs وعندها واحد la pigmentation بزاف شابه. شوفوا les couleurs البنات، كاع les couleurs اللي تحوسيهم تلقاهم هنا. عندي بزاف les palettes بصح هادي كاع وحدها شابه هادي بزاف. انا شادرت بديت هاد ال pinceau، بديت هادي، يعني نوريكم بهاد la couleur، ها هي. درت كلون انتقالي هنا، ومن بعد حكمت هذا درته في la fin تاع العين وعند ال cut crease هكا فوقها، عند وين كي شغل كي تحسوا بلي غمضتوا عينيكم في داك الخط اللي يدخل، قعدت ندير هكا، راكم شايفين ديك. المهم درت هنا وزدت معها ال noir، ها تشوفوا في ال pinceau وراه الزوج déjà راه فيه ال noir، ها voilà. درت هذا ودمجتهم مليح، مد واحد la couleur شابه، الحمد لله شابه بزاف. ومن بعد من قدام عاود رحت غير لهاد ال pinceau ودرت هذيك ال cut crease هكا، محيت غير محيت، ما درتش fond de teint ولا anti-cernes، قلت لكم انا déjà ما عنديش، غير بيهم ساعات كان فيه fond de teint، دوكا راه فيه contour. المهم وحكمت هاد ال pinceau déjà راه فيه شوية موف، ها هو جاي plat البنات ال pinceau. وديت هاد la couleur هادي شابه بزاف، يا ربي تجيكم هنا باش تشوفوا، dommage بغيت نوريكم. ها هي جات، شوفوا كي دايرة البنات la couleur كارثه. قلت لكم هاد la palette شابه، كتشوفوا la couleur كي دايرة. المهم درتها من القدام تاع العين. والمكياج امنوا قاع درنا واحد، خواتاتي كي شافوا لي زوج خواتاتي، وحده ما تبغيش المكياج، تامنوا تروح العرس وما تكترش، ونقول لكم تخرج هي الشابة فينا كاع. المهم من مور ما كملت مع ال palette، شوفوا البنات غادي نعطيكم واحد الكولا مليحة بزاف، ها هي لانيل، هادي شابه بزاف، تلصق لكم. Les faux cils ما يطيروش، حتى نتوما طيروهم، بصح غير بشوية كي تقلعوا، parce que شفاركم يطيروا. درت هاد les faux cils، شريت هاد les faux cils، ما عجبونيش بزاف، ما نكذبش عليكم، شوية chargés، زعما شغل طوال. ندمت اللي درتهم. انا jeune fille، normalement ندير وحدين خفاف، وكانت طفرت وما انتبهت درتهم. ما غادي نخرج داك الوقت، درت هكا هادو. ومن بعد شوفوا شيرات، انا la peau تاعي ما brunette ما blonde، ها هي راكم تشوفوها هنايا. وانا فيا طبيعة ال fond de teint نبغي toujours، نبغي تاع les brunettes، نبغي نكون brunette والله، surtout من داك شعري جاي châtain، نبغي معاه هكا انا نكون brunette، سبحان الله. المهم شرو البنات هاد ال fond de teint، ما تشروش Note القديمه، هذه الزوجة نقول لكم شرو Note جديده، هذه اللي فيها ال orange. المهم البنات خلطت هاد وهذا جاي numéro 3، جاي بيج، جاي شوية foncé على la peau تاعي بزاف. donc شا درت انايا؟ نكون نوريكم شا درت. ما بغاش يخرج، ما بغاش. donc انا درت هذا، خلطته مع هذا، هذا parce que جاي clair، خلطتهم ودرتهم، جا بزاف شباب. ومن موراها البنات درت ال contour. غادي نوريكم اروع contour ورخيص. البنات انا نقولها لكم نيشان صراحه، شوفوا انا البنات، انا يا قلت لكم produit كي يكون غالي نشريه، كي يكون رخيص نشريه ونجرب. اذا كان رخيص وعجبني زعما وجاني ما نفريمي ما والو، normal. هذا produit رخيص وخرج عليا، ما فيها والو. هاد ال contour البنات الوحدة دير 35 mille، دركا راهم 50 mille. انا شريتهم شويه، شريتهم العام اللي فات. هما من بعد نفهمكم هاد les couleurs واش قلت لكم. غادي مور هاد الفيديو ندير لكم فيديو على les produits ونهضر لكم على كلش. هادو ملاح، وحده راها تجهز وقلت لكم ميزانية تاعها قليله، normal ولا غير مليح، ما فيها والو. تشرو حاجة رخيصة وتكون مليحه. انا قلت لكم زعما des fois قادر نشري حاجة غالية وما تعجبنيش، و des fois نشري حاجة رخيصة تعجبني، وهذه هي normal. من مور ما درت ال contour البنات، درت هاد ال bronzer اللي قلت لكم عليه، الشيك راني شريته، هذا راكم شايفينه، وريته لكم déjà. درت هذا. ومن مور ما كملت، شوفوا، من مور ما تكملوا كاع صوالح liquide، ننتقلوا لصوالح البودر. هذا ال fond de teint poudre هذا الشيرات Bourjois، شريته اختي، شريته 200 وشي، شباب بزاف تاني ومداته لي. قلت لكم هي خاطيها الماكياج، تشري وتمد، genre تشري لي وصاي، تشري وتمد. شباب بزاف هاد ال fond de teint البنات، سموه Bourjois. قلت لكم حكا دوك نحضر لكم المرمول الاخر، parce que déjà عندي fond de teint شباب. اسوء fond de teint هذا، رخيص، هذا شتا 90,000. ما بغيتش نقيسه، بغيت نهضر لكم عليه ونوريكم. هذا اسوء fond de teint، دوك نهضر لكم عليه ان شاء الله. ومن موراها البنات شوفوا، عندي واحد contour، ما تضحكوش عليا، Ruby Rose، هذا شباب بزاف وتهرست لي، وكي بغيت نشري راه مقطوع، ما لقيتهاش، donc خليته انا ن utiliser. هذا بزاف شباب بزاف هذا ال contour، جاي خفيف، ماشي foncé، ماشي داك اللي يرد لك وجهك، هذا جاي يبان naturel، شباب بزاف هذا ال contour هذا clair. ومن موراها شدرت البنات؟ درت من موراها عندي les palettes البنات، شوفوا عندي بزاف. عندي هادي شابه بزاف، هادي ثاني les couleurs تاعها شابين، عندي خير ربي. عندي هادي ثاني مدتها لي اختي، وعندي هادي الصغيرة اللي جا وريتها لكم، هادي ثاني شابه. من مور ما كملت، شوفوا عزيت نعاود نحل لكم la palette. المهم غير من مور هذيك la palette هذيك اللي وريتها لكم فيها ال highlight، ديت منها ودرت ال highlight. ومن بعد درت هذا ال crayon، رسمت به حواجبي، جاي روج، هذا شباب تاني بزاف. هذا درت فيه شنايفي الغوج، نبغي الغوج البنات. ودرت هذا شباب بزاف تاني، بصح ما عجبنيش. غادي نقيسه من مور اللي نوريكم، غادي نقيسه. علاش؟ هو جاي mat بصح يتكشر. كنت غادي نشري هذاك اللي وريته لكم Sephora، mais ما كانش هاد la couleur، كاين غير ال rose، وانا ال rose كاع ما نبغيش كاع في شنايفي ال rose، نبغي يا ال marron clair يا نبغي حاجة هكا روج. من موراها البنات درت fixateur هذا شباب بزاف، هذا درته. شوفوا تاني، شوفوا درت هذا، درته كي كملت المكياج، ومن بعد كي وصلت لاخر، كي بغى يعاود يقلع ال cortège، زدت درت، باش نقول لكم نيشان علاش كشلي ماكياج. زدت درت، اني نقول لكم ماكياج والله يا البنات كشليت على الصباح. ودرت هاد ال parure هذا كريستال، هذا جدتي جابته لاختي، شباب الله يرحمها، جدتي جابته لها. ولبست، شوفوا البنات، هذه مشي درت بها ال cortège، هذه شوية عريانه، donc هذه مبغيتش نوريها لكم بالبوسه فيها، donc وريتها لكم غير هنا. واللي لبستها في ال cortège تكون نوريها لكم direct ملبوسه parce que مستورة. هنا هذه عند الصدر جاية كيما تاع العصر الفيكتوري، جاية محلولة carré، donc صدري يبان، عبيها ما لبستهاش. donc غادي نوريكم هكا ونخليكم تعيشوا الاجواء. غادي نوريكم شوية قرقاب وشوية العرس تاع الغرب كيفاش داير، نخليكم تشوفوا. ال cortège درناه ب groupe تاع les motos، وهنا قلعت لكم ال son parce que l'auto فيها الغنى، خفت من حقوق النشر، c'est pour ça قلعت كاع ال son تاع العدوي، كان غنية قلعت ال son خفت. هيا la tenue البنات، شوفوا البنات انا غير دخلت direct رحت صورت لكم نوريكم parce que ما نبغيش تتعمر ويقعدوا يبانوا مورايا كاع، نبغي نوريكم direct، انا باش نوري الناس. donc هذه هي la tenue تاعي. العرس البنات درناه في la salle لي في l'hôtel بني تالا، وكنت دايرة نصور لكم العشاء البنات ونسيت، والله غير نسيت. donc صورت لكم غير لاتاي والقهوة اللي حطوهم لنا هنا مع الربعه، حطوهم لنا شي دوك تاع المغاربة اللي يحطوا فيهم، داروا لنا فيها les gâteaux، كل واحد دا حقه. ومن بعد زادوا كي داروا كي قربوا يعطونا pièce montée، عطاونا les boîtes تاع les gâteaux. donc شاركت معكم غير صوالح خفيف، ما نبغيش مني ندخل في la salle وانا نصور. انا وصلنا la fin تاع الفيديو.